Hi. Hi. أنا وين؟ أنت عند Blacky Village. وين يعني؟ بجبيل ب Blacky Village pet shop. شو عندنا؟ في عنا pet accessories و pet supplies و pet grooming و pet training وكل شيء. هيك اسم الله. فرجوني وين تجيبيها شوي. ما في اهضم. هيدي هاي شو بسموها هيدي؟ Pomeranian. هلا بتكبر؟ شوي، في كيلو ونص. مهم فرجانيكم شو في عنا، بعد في شغله ما شفتوها، خلوا تليفونكم بايدكم، في ضرب بده يصير هون. سعيد يا ريس. سعيد يا ريس. ليك عندي كلب هيك شوي عم حكحك، بدي شي دواء له. مبرغت. يمكن مبرغت. مبرغت برغت. بضل يحكحك وتحسه هيك رايح يحكحك. يعني هيك شيء. والله هلا بيعملها هو عمل وحده بس. أول شيء تفضل تفضل. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا. هون نحن بنرحب بالزبون، بيومنا الزبون. عندك هول أمراض للكلاب، أنت بدك شيء ليحكحك. أنا بدي ما يحكحك لأنه هلكني هو بيحكحك، يعني الأولاد صاروا عم كثير عم ينقذوا منه. شو هيك؟ تفضل تفضل دوق. أهلا وسهلا. عم ينقذوا منه الأولاد؟ الأولاد صاروا خايف إنه يعديهم، يعني عم يضلوا. أيوه هيك هيك ما حكيت ولا هيك؟ 100%. لا هو عمال وحده مش عمال، عمال وحده عم يضلوا. أيوه هيك هيك ما حكيت ولا هيك؟ 100% مش عمال، عمال وحده. رح أعطيك دواء هذا بيشيل له كل شيء، دوق دوق. رح أعطيك شيء دواء بيشيل له كل شيء، يعني ما بتعوضه. هاي ما بقفل منه. تمام. هلا بشوف لك. اوف هذا صار عنا في جرار دق بخصوص كلبه، قلت له شوي على الأرض اجى ياخده. اخذ له هون للاكي. مين عم مين ليه ناقص له هدول الكلب؟ ليش شو لاكي؟ انا عندك. لا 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 لاكي طلعات ونزلات، هي هي الحياة طلعات ونزلات. يعني كل اللي عملناه هذا برنامج، خلي تليفونك بايدك وخليك اونلاين، تمنوا فينا ونحن بنكبر، نحن بنكبر فيك. يا مصحة صغيرة ما دام انك تقول زعلان شيء. هلا مش زعلان، بس انه طعمونا لحم. لا مش مش كلاب هدول، شكلها مزبوطين كده. ميرسي لكم، ميرسي لكم، bye bye. انت منا وفينا، نحن بنكبر فيك، هي هي الحياة طلعات ونزلات، هي هي الحياة طلعات ونزلات. ولك حاك تضحك تضحك قد ما فيك، ونام واحلام ونحن منوعيك، تعيش وتاكل غيرك، تعيش وتاكل غيرك.